السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني، اليوم عندنا شاحن شور 5 امبير. طبعا هذا مفحم، يعني القطعة كلها مفحمة. بتشوف المخطط او بتشوف صورة تبع البورد وبتغيرن بالتسلسل. طبعا الدرس هلا في عندنا واحد ثاني 5 امبير. طبعا في كتير اسئلة عم يسألوا، خاصة هون يعني مشان تحصر العطل. هاد إذا وصلناه على السيرة هلا مباشر، عم يشتغل لمبة السيرة. طبعا إذا فحصنا هون الديودات، طبعا هاي ال4 ديودات، أو يعتبر قنطرة يعني. على فكرة يعني إذا تركب قنطرة هون بيمشي حال. إذا فحصناهن طبعا تحط السالب على الأبيض، على خط الأبيض، والموجب على الطرف الثاني، وتفحص بيعطيك مقاومة. والمقاومة يعني بحدود 500، من 450 ل600 يعطي. هون هيك ما بيعطي عكس، إلا بتعطي هيك، عطاك مقاومة. أما إذا صفر معناته مضروبين. هلا بهيك حالة ديودات شغالين. طبعا أنت بتقص، أنا هلا قصيت طبعا، بتقص هالطرف. شلون يعني بتقص هالطرف؟ طبعا التيار الكهرباء عم يجي من هون 220 فولت، بيجي على الديودات، من الديودات بيجي على المكثف، ومن المكثف بيدخل على الدارة. طبعا إذا مثلا فصلنا هالخط هذا، خط هاد إذا فصلناه، طبعا هالخطين تبع المكثف 1 2، فصلنا هالخط. بهيك حالة شو بيصير؟ بيجي التيار هون متناوب، بيدخل على الديودات، بيصير مستمر، بيجي على المكثف، وبعد المكثف يوقف. لذلك انت هلا بس بتحصر العطل بين الديودات والمكثف، هدول الاثنين يعني عيفك من الدارة كلها. بس هلا انت تحصر هيك. هلا انا فصلته واشتغل معي، معناته بين الديودات، بين ال4 ديودات والمكثف صار العطل. ما في غير هدول القطعتين، يعني يا هون يا هون. اذا فكينا المكثف، يعني احيانا المكثف يكون فيه قصر يعني، اذا فكينا المكثف وبنشغل السيري، بنوصله على السيري، شوفوا لاحظوا كمان اشتغل. معناته بقي الديودات عم بيعطيك بالفحص الأومي شغال، بس يوجد تهريب. هلا بدي أغير هالديودات وبنشوف يعني ايش يصير معنا. طبعا ديودات غيرنا، ويفضل إذا في ديودين مضروبين أو ديود مضروب أو كذا، يفضل بتغير ال4، وهدول خاصة هدول خاص يعني. أنا أنصحكم بتغيروا ال4 مشان ترتاحوا يعني التهريب يبين بسيط على الافومتر كذا. غيرن إذا مضروبين 2 أو 3، غيرن كله وخلاص. سوي الطقم وغيروه أحسن. هلا هون غيرنا وأمنا 300، تأمن 300 فولت. هلا هون على السيرة نجي مثلا الافومتر، طبعا هلا معلمكم يعني سهولة. طبعا هلا هاد
250 يعني حسب الكهرباء طبعا التم. يعني 290 292 المهم حسب كهرباء ضعيفة ولا. على المكثف تأمن معنا 290 فولت مستمر طبعا. وما اشتغل معنا الشاحن، ما اشتغل معنا كل غزيناه. شو بنعمل بشكل عام؟ اي شاحن كان، سواء شاحن بسكليت ولا شاحن، اي شاحن تلقائيا مباشرة او اي باور يعني يكون مباشرة تجيب دارة الترميم. انا شرحت قبل لا، بس هذا لاختصار يعني. مباشرة بتركب الاسود على السالب، على السالب المكثف. طبعا هذا السالب المكثف هذا هو، والاحمر مباشرة على الخط النصاني للترانزستور. هذا الموسفت يعني. شوف الموسفت هذا هو مباشرة بدون احم ولا دستور. هلا بنوصله على السيرة كمان. دائما اشتغل على السيرة يعني. اشتغل معنا. طبعا يمكن عم تلاحظ الضوء. شو انت يبين معنا؟ اكو هيك عم يبين معنا هذا اخضر هيك. شوفوا لاحظوا اشتغل معنا. وبدنا نشوف الفولت شقد كمان. طبعا هذا 14.5. بهيك حالة اخواني هلا مباشرة اي شاحن مثل ما قلت لكم، مشان لا توجعوا راسكم ولا ياكل منكم وقت كتير. يعني تصوروا هلا هذول الشواحن تبع البسكيتات، انا قبل هلا هيك قلت لكم يعني ما طولوا معي كتير. مباشرة كل واحد راسا التغذية وين الديودات والتغذية 220 مباشرة بحط دارة الترميم وبأحصر العطل. اشتغل معي هلا مثل هذا الشاحن اشتغل معي. بنفك دارة الترميم، هاي فكينا. بهيك حالة انت ما بقى لك علاقة بالخرج. لا بقى تشتغل هون وتيجي هون تدوخ حالك وكذا. هون نجي لهون عطلنا. هذا هو من الترانس هون فوق من الدارة الجسرية والمكثف شغال. انحصر عطلنا هون الموسفت. وطبعا هذا هون ما في اي سي، هذا في ترانزستورين نفس تبع الطباخ 8550. هذا النصاني مشان تعرفوا اذا واحد ما بيعرف كذا. 8550 اللي ما عنده مخطط او اذا محروق مثلا مثل هالبورد هيك عنده بتغيروا 8550 وهذا 8050 عكس بعض. هدول بيجوا طبعا بيصير النبضات تيجي لهون وهذا بيصير تقطيع وبيقطع التيار المستمر هذا اللي على المكثف وبيخرج. طبعا هاللبكة كلها هذا هو دار الترميم نفسه بيعمل هاللبكة. ما علينا هل يعني الدارة وهل كذا. اخواني هاي اسهل الامور يعني. هلا هون مرات يقول لك والله عم يطلع معي لمبة السيارة عم تشتغل. إيه طبعا تشتغل. تتأكد من الديودات، تتأكد من المكثف. بقى أفضل خطوة شو بتساوي؟ بتقطع هون قطع
لما قطعت القطع هون خلص الكهرباء بين الدارة الجسرية والمكثف، ما في شيء غيره يعني، انت فصلت الدارة. لذلك تتعصر العطل. العطل اول شيء بدك تأمن 310 فولت على المكثف، 310 على المكثف. بعدين بقى بتركب الدرات الترميم. اذا اشتغل معك الخرج تشتغل هون، ما اشتغل معك الخرج معناته في عطل بالخرج كمان، يعني انت بقى صار عندك عطلين يعني بهيك حالة. لذلك هلا هون العطل ينحصر معك هون. بدك تفحص هالمقاومات كلها وهالديودات، وطبعا الموسفت بتفحصه وتيبين معك. لا مجال يعني هلا هون هذا الملف الشوبر شغال باعتبار انت حطيت دار الترميم واشتغل. العطل هون هالكم قطعة. ان شاء الله استفدتوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.